عمرو أديب على حسابه الرسمي على السوشيال ميديا يعلق على انتقال زيزو إلى النادي الأهلي. قال عمرو أديب: الموضوع بقى واضح، اللي معاه فلوس أكتر وجاهزة هياخد زيزو، لا تكلمني عن الفانيلا والكلام الفارغ ده. بسم الله ما شاء الله، في نادي معاه فلوس من هنا للسما، بيجيبوها منين مش مهم، جاهزين وحاضرين يشتروا زيزو وحسام عبد المجيد ولو ناصر منسي كمان، وفي الاخر يقولك الاهلي كله من اولاد النادي. طبعا ردنا على عمرو اديب: زيزو رغبته الاولى والاخيره كانت الانتقال للنادي الاهلي، وهو مش جاي النادي الاهلي علشان ياخد فلوس. هو لو عاوز فلوس هيروح للزمالك ويجدد، ولكن في الاهلي هيلعب كاس عالم للانديه، كل سنه بيلعب في دوري الابطال. المسؤولين بيحترموا والده وبيحترموه، عكس الزمالك هيلعب كل سنه كونفدريشن واصبح كومبارس لنادي بيراميدز. زائد كمان المسؤولين في الزمالك بيعاملوه هو ووالده وكأنهم مثلا بيمنوا عليه او بيشحتوا منهم.